الجزء ده انا طولته على اساس ايه؟ على اساس هنا الاول انا زودت وصلته ل7 سنتيمتر، وبعد كده رسمت خط مستقيم. لو تلاحظوا انا ليه عملت خط مستقيم؟ نمرة 1 علشان اعرف انا هوصل بالخط ده لغاية فين. الكولا زي ما انتوا شايفين حتة واحدة، اوكي؟ يعني الخط ده مقفول على الخط ده، عشان كده انا نزلت من هنا وبعدين رحت رسمة خط افقي عشان اقفل الكولا دي من الناحية التانية. وبعدين اعمل ايه بعد كده؟ شايفين هنا انا ما كانش ينفع اعمل الجزء ده غير لما الاول ارسم خط مستقيم، عشان اعرف انا هظبط الفرنش كيرف ازاي، هظبط الريجة ازاي وانا بشتغل.